أربعة تكبيرات الصلاة الجنازة فرض الكفاية الثناء لله تعالى الصلاة علي النبي والدعاء لهذا الميت أنا إمام لمن حضر ومن يحضر متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة الله أكبر سبحانك الله بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أميد مجيد محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله اكبر اللهم اغفر لاينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وإنسانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله